تخيل أن تدخل الجنة، تلتفت حولك فتظن أنك ملكت النعيم والكمال كله، وفجأة ترفع رأسك للسماء فتتصنم في مكانك من صدمة الذهول. قصور معلقة شاهقة تلمع وتبرق مثل النجوم البعيدة، لتكتشف في تلك اللحظة أن هذه ليست نجوما، بل هي منازل أناس كانوا يعيشون معك في الدنيا، يمشون في نفس شوارعك، ولكنهم سبقوك بهمتهم، فأصبح الفرق بينك وبينهم اليوم كما بين الأرض والسماء. أهلا بكم في حكاية الآخرة AI. تعالوا اليوم نلغي هذه المسافات تماما، ونكشف لكم الرحلة الصاعدة لدرجات الجنة بالتفصيل، من الطابق الأول وحتى نقطة النهاية تحت العرش مباشرة، كأنكم تروها لأول مرة في حياتكم. استعدوا، فلنبدأ رحلة الصعود. 00 لنبدأ رحلة صعودنا المذهلة من أولى محطات النعيم، جنة المأوى، هذا المكان الذي ذكره الله في سورة النجم ليكون هو المستقر الآمن. لكن توقف هنا لحظة واسأل نفسك، لمن أعدت هذه الجنة تحديدا؟ إنها ليست حكرا على الأنبياء أو كبار العلماء، بل هي الجائزة الكبرى لأشخاص ربما يشبهون الكثير منا. أناس بسطاء عاشوا حياتهم بالحد الأساسي من الواجبات، حافظوا على صلواتهم الخمس، وصاموا شهرهم، ونجحوا في الابتعاد عن الكبائر والمحرمات. ربما لم يكن لديهم رصيد ضخم من قيام الليل، ولم يكونوا من حفظة الأجزاء الطويلة، ولم تكن لهم قفزات في خبايا الأعمال الكبرى. ولكي نقرب لك الصورة، هو عبد أدى فريضته ولم يظلم أحدا، وسلم من المعصية، فكانت المأوى مكافأته العادلة. وكيف يبدو شكل هذا الطابق من الداخل؟ بمجرد أن تعبر بوابتها ستستقبلك جنة خضراء زاهية، أشجارها ليست كأشجار الدنيا، بل هي مميزة بأنها دائمة الثمر، لا تذبل أوراقها ولا تنقطع أبدا. ستسير هناك بين مساكن طيبة، بيوتها ليست مبنية من حجر أو طين، بل قصور نحتت بالكامل من اللؤلؤ الأبيض الصافي المضيء. أما عن الرفاهية الجسدية، فتخيل أنك ترتدي ثيابا من السندس، وهو أرق وأنعم أنواع الحرير الأخضر الذي يلامس الجسد بلطف شديد، بينما تجري أمام بيتك أنهار بسيطة وهادئة من ماء عذب أصفى من الكريستال. لكن الأجمل من كل هذا الوصف المادي هو الشعور. جنة المأوى هي جنة الراحة المطلقة بعد الخوف، ومحطة الأمان بعد تعب الدنيا الطويل وركضها المستمر. هناك تتساقط كل مخاوفك فجأة، وتتردد في الأفق تلك الجملة الساحرة التي تذيب القلب: أدخلوها بسلام آمنين. تذكر أن الدال على الخير كفاعله. اشترك الآن في قناة حكاية الآخرة AI وشاركوا الفيديو ليكون صدقة جارية لك وسببا في توبة وإلهام غيرك اليوم للوصول للأعلى. نصعد الآن في رحلتنا إلى مستوى أرقى وأكثر صفاء، إلى دار السلام. هل تساءلت يوما لماذا سميت بهذا الاسم العظيم؟ لأنها باختصار الدار الخالية تماما من كل شر ومن كل أذى ومن كل كدر روحي. هي دار الطمأنينة الكاملة وراحة النفس المطلقة التي دعا الله عباده إليها. لا لغو فيها، ولا كلمة تجرح، ولا نظرة تؤذي، ولا خوف من مستقبل. لكن من هم ضيوف هذه الدار الفاخرة؟ إنهم الأشخاص الذين عاشوا إيمانهم بصدق حقيقي ولم يكتفوا بمجرد المظاهر. هم أناس طهروا ألسنتهم من الكذب والغيبة، وغسلوا قلوبهم من الغل والحسد والضغينة. لتتخيل الأمر ببساطة، هو ذلك الشخص في دنيانا الذي ينام كل ليلة وقلبه سليم تجاه كل البشر. لم يظلم أحدا، ولم يجرح إنسانا بكلمة، ولم يمكر بأحد. كان صاحب صلاة وعبادة، نعم، لكنه كان أيضا صاحب أمانة وصدق وسلاما مع الناس. فكان الجزاء العدل من جنس العمل. من عاش بسلام في الدنيا استحق دار السلام في الآخرة. أما عن نعيمها وما ينتظر أهلها فشيء يبهر العقول ويخطف الأبصار. تخيل أنك تسكن إن قصور فارهة شيدت بالكامل من الذهب الأبيض اللامع. وهنا تصل الرفاهية إلى مستويات لا تخطر على قلب بشر، فأنت لا تحتاج أصلا لطلب الطعام أو قطف الثمار، بل إن الأطعمة التي تشتهيها فقط في عقلك تتحرك نحوك وتأتيك وحدها دون أي عناء أو حركة منك. ستتمشى في حدائق مزهرة فائقة الجمال، لكنها خالية تماما من أي شوك أو حشرات أو أذى. وأمام قصرك تجري أنهار خاصة من اللبن الذي يتميز بأن طعمه لا يتغير ولا يفسد أبد الدهر مهما طال الزمن. في دار السلام الميزة الأعظم ليست فقط في الذهب أو الأنهار، بل في ذلك الأمان التام والسكينة العميقة التي تتخلل جسدك. هدوء روحي مطلق يغمرك من الداخل، لا يمكن لأي كلمات في قواميس الدنيا أن تصفه. نستمر في رحلة صعودنا
لنصل الآن إلى منزل يختلف عن كل ما سبق، منزل لم يبنى لمجرد المكافأة، بل صنع خصيصا ليجبر كسر القلوب التي أنهكها التعب. إنها دار المقامة، معنى اسمها وحده يخبرك عن عظيم حالها، فهي دار الثبات والخلود والحلول الأبدي. مكان لا مغادرة فيه، ولا تحول ولا انتقال، بل استقرار تام وراحة سرمدية لا تكدر صفوها حتى لحظة حزن عابرة. ولكن من هم أبطال هذه الدار؟ ومن هم الصفوة الذين شيدت لهم هذه الغرف العالية؟ إنهم الصابرون، أولئك الذين تحملوا أثقال البلاء في الدنيا وكتموا أوجاعهم في صدورهم. هم الذين عاشوا تجربة المرض القاسية التي نهشت أجسادهم، أو ذاقوا مرارة الفقر والحاجة وضيق الرزق، أو تعرضوا للأذى والظلم من أقرب الناس إليهم. ومع كل هذا الألم والحرقة لم يتذمروا ولم يتسخطوا ولم يعترضوا يوما على قضاء الله وقدره. كان شعارهم عجيبا وثابتا، كلما اشتد بهم الوجع وضاق بهم الكون قالت ألسنتهم بصدق ويقين: الحمد لله. ولنضرب مثالا حيا يقرب لعقلك الصورة. تخيل مؤمنا عاش حياته كلها تحت خط الفقر، يرى نعم الدنيا في أيدي غيره وهو صابر على الكفاف لسنوات طويلة، لم يشتكي للخلق، ولم يفسد دينه بطلب الرزق الحرام، ولم يترك باب ربه وسط غياهب الحاجة والانكسار. هذا الإنسان المنكسر في الدنيا هو السيد المتوج اليوم في دار المقامة. وكيف يبدو شكل هذه الدار العجيبة من الداخل؟ إنها بناء هندسي لا يعرف النهاية، يتكون من غرف معلقة في أعالي الجنة، صفاؤها ونقاؤها مذهل لدرجة أن ما بداخلها يرى من خارجها، وما بخارجها يرى من داخلها من شدة الشفافية. أرضياتها ومجالسها الفاخرة مفروشة بفرش ناعم وثير من الاستبرق، وهو الديباج الغليظ الفاخر المطرز بأرقى خيوط الذهب. أما مناخها وجوه العام فهو معجزة بحد ذاته، فلا توجد هناك شمس حارقة تؤذي الأبصار أو ترهق الأجساد، ولا يوجد برد قارس مؤلم، بل يغمر الدار كلها نور خاص ولطيف ينبعث من عند الرب جل جلاله، يملأ كل ركن بضياء مريح، يبعث على الهدوء والنوم في حضن النعيم. لكن الميزة الأعظم التي تميز دار المقامة عن غيرها هي تلك المشاعر الجبارة التي تجتاح روحك في أول ثانية تضع فيها قدمك داخلها. ستشعر يقينا وعيانا أن كل لحظة ألم عشتها في الدنيا، وكل دمعة حارقة نزلت من عينك في خلوتك، وكل غصة صبر تجرعتها مرارا وتكرارا لم تذهب هباء، بل تلاشت وتبخرت في أول شهيق تأخذه هنا لتستقبل العوض الإلهي الذي ينسيك تاريخك الأرضي بأكمله. ننتقل الآن إلى مستوى مختلف تماما من الجزاء، إلى جنات النعيم. هذه الدار تحديدا لم تبنى لأهل الكلام أو الأمنيات الباردة، بل هي المقر الحصري لأصحاب الحركة والديمومة في الخير. أبطال هذه الجنة هم أولئك الذين فهموا معادلة الحياة مبكرا، وكان شعارهم الصامت والدائم في الدنيا: أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. هم أناس واظبوا على الطاعات حتى أصبحت جزءا من أنفاسهم، حافظوا على صدقة خفية لا تعلمها شمالهم، وبروا والديهم بالصبر والاحتمال، وعاهدوا أنفسهم على صيام النوافل وقيام الليل ولو بركعات قليلة، لكنهم لم ينقطعوا عنها أبدا حتى أتاهم اليقين. فكان الجزاء من جنس العمل، كما أداموا العبادة لله في الدنيا أدام الله عليهم النعيم المطلق في الآخرة. وكيف تبدو تفاصيل الحياة والرفاهية داخل جنات النعيم؟ بمجرد دخولك ستكتشف أن مفهوم المتعة هنا تم إعادة تعريفه بالكامل. الطعام والشراب ليس لإنقاذك من الجوع، بل هو رفاهية متجددة لا تملها المعدة ولا تعرف الشبع المؤلم. ستجلس على أسرة موضونا متقابلة، يطوف عليك غلمان وخدم مخصصون لراحتك التامة، يحملون بأيديهم أباريق وكؤوسا من معين لا تصدع الرؤوس ولا تنزف العقول. أما عن طبيعة المكان فأنت تعيش وسط حدائق شاسعة تتفجر من بين جنباتها أنهار العسل المصفى، عسل نقي كأنه الذهب السائل، لا تشوبه شائبة، طعمه يأخذ العقل ورائحته تملأ الأفق مسكا. والسر الحقيقي في جنات النعيم هو إلغاء قانون الملل، ففي دنيانا الفانية أجمل الأشياء إذا تكررت تصبح عادية، أما في جنات النعيم فكل قضمة من ثمرة، وكل رشفة من نهر، وكل نظرة لقصورك تعطيك طعما ولذة وشعورا متجددا تماما يختلف عن الذي قبله. رفاهية دائرية مستمرة تجعلك في حالة ذهول دائم ونعيم لا يزول. مرحبا بكم في محطة العظماء والنخبة البشرية، جنات عدن، جنة الإقامة الدائمة والاستقرار الأبدي الذي لا يزول.
هذه الدار لم تشيد لعوام الناس، بل هي المقر المخصص للأنبياء والمرسلين والصديقين والشهداء الذين بذلوا أرواحهم لله. ومع هؤلاء العظماء هناك ضيف مميز جدا فتح الله له الباب كرامة ورحمة. كل تائب صدق في توبته من أذنب وأخطأ ثم عاد إلى ربه بدموع الندم وأصلح ما تبقى من عمره، فكان الجزاء أن يوضع في نفس الدار مع الأنبياء، لأن التائب من الذنب كمن لا ذنب له. العمارة والهندسة داخل جنات عدن تفوق الخيال البشري، فالقصور هناك ليست من حجر بل هي مبنية من الياقوت والدر، تتلألأ وتنعكس أضواؤها مع النور الإلهي. أهلها يجلسون في غرف من فوقها غرف مبنية على أسرة من ذهب خالص، متقابلين في ألفة تامة بعد أن نزع الله كل ذرة غل أو حسد من صدورهم. ولكن المفاجأة الأكبر والميزة الحصرية في جنات عدن هي معجزة لم الشمل العائلي. في الدنيا كثيرا ما نفقد من نحب بالموت أو تفرقنا مسارات الحياة، أما في جنات عدن فالإكرام الإلهي يبلغ ذروته عندما يجمعك الله بآبائك وزوجاتك وذريتك الصالحة، حتى وإن كانوا أقل منك في الدرجة والعمل، يرفعهم الله إليك لتكتمل فرحتك ولا تشعري بنقصان أحدهم. وفي وسط هذه الفرحة العائلية الأسطورية تبدأ تشريفات ملكية لا تنقطع، حيث تتوافد الملائكة وتدخل على القصور من كل باب، ليس للمحاسبة بل لإلقاء التحية الملكية الخالدة التي تقشعر لها الأبدان. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. أمان مطلق واجتماع للأحباب وخلود أبدي في دار الخلود. خذ نفسا عميقا واستعد بالكامل. لقد وصلنا الآن إلى الذروة، إلى قمة الهرم، إلى أعلى نقطة في الوجود وأشرف مكان خلقه الله على الإطلاق، الفردوس الأعلى. هذا المكان ليس مجرد درجة عادية، بل هو قلب الجنان وأعلاها، وسقفه ليس سماء مبنية بل هو عرش الرحمن بذاته. ومن هذه النقطة المركزية المقدسة والمشعة تتفجر أنهار الجنة الأربعة الرئيسية لتسقي باقي الطوابق والجنان. ولكن من هم سكان هذه المنطقة السيادية الحصرية في الكون؟ إنهم عمالقة العبادة في الخفاء، والذين كان النبي صلى الله عليه وسلم يوصينا لأجلهم ويقول: فإذا سألتم الله فاسألوه الفردوس. هم أصحاب الصدقات التي لا تعلم بها الشمال، والبكاؤون في محاريب الليل والناس نيام، والذين جاهدوا أنفسهم وشهواتهم لله جهادا أسطوريا طويلا حتى ترفعت أرواحهم عن طين الأرض وصارت معلقة بالعرش، وهم لا زالوا يمشون بين البشر. النعيم هنا يتجاوز حدود العقل والمنطق الفيزيائي تماما، فالهندسة المعمارية للفردوس تختلف في لمعانها وقصورها، والخدم هنالك مبرمجون على مستويات رفاهية ملكية لا يمكن تخيلها. لكن المفاجأة الكبرى والسر الأعظم الذي يجعل الفردوس مكانا لا شبيه له هو أن النعيم الأكبر فيها ليس في الذهب ولا الحرير ولا الفواكه ولا حتى الأنهار المتفجرة، بل هو لذة وقوفك بكورة وعشيا بلا حجاب ولا ترجمان لتنظر مباشرة إلى وجه الله الكريم جل جلاله. نظرة واحدة من النور الإلهي تملأ روحك بنعيم وجمال ينسيك كل قصر ملكته وكل متعة ذقتها في الفردوس. الحقيقة أنها غالية جدا، ولم تبنى إلا لمن باع الدنيا الرخيصة بالكامل واشترى جوار الرحمن. فوق الفردوس الأعلى وفي أعلى نقطة من الوجود قاطبة تتوقف المنافسة تماما وتصمت الألسن لنصل إلى المقام الحصري الذي لا يتسع إلا لشخص واحد فقط في تاريخ الكون كله، مقام الوسيلة. هذه ليست مجرد درجة، بل هي أعلى منزلة عند الله على الإطلاق، تقع في بقعة فريدة وسقفها مباشرة هو العرش العظيم. مكان سيادي مصمم بمقاييس إلهية خاصة لم يخلق لعامة المؤمنين ولا حتى لعموم الأنبياء والمرسلين، بل تم حجزه وتكبير شأنه ليكون المكافأة الأرفع لأعظم شخصية وطأت قدمها الأرض، حبيبنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولماذا نال الحبيب هذا المقام الحصري؟ لأنه الشخص الذي حمل العبء الأثقل في تاريخ البشرية، جرح في سبيل الدعوة، طرد من موطنه، كسر رباعيته، وتحمل أذى القريب والبعيد لينقذ الإنسانية ويخرجها من الظلمات إلى النور. صبر صبرا أسطوريا وعاش حياته كلها يلهج بأمتي أمتي. فكان العدل الإلهي أن يفرد له مقام لا يشاركه فيه ملك مقرب ولا نبي مرسل، تكريما لرحمته وجهاده. المعمار والنعيم في الوسيلة هو سر من أسرار الغيب التي استأثر الله بها. نورها مستمد مباشرة من نور العرش، والوقار الذي يلف المكان يجعل كل من ينظر إليه من سكان الجنان يدرك عظمة ومكانة صاحبه. ولعل الرابط المذهل بيننا وبين هذا المقام التجلي
هو تلك الهدية التي تركها لنا النبي صلى الله عليه وسلم في الدنيا، فحين نسمع الأذان وندعو له قائلين اللهم آت محمدا الوسيلة والفضيلة، نكون قد طرقنا باب التشريف الأعظم له، لنكون في المقابل أحق الناس بشفاعته وصحبته في ذلك اليوم المهيب. مقام واحد لشخص واحد يعكس قمة المجد والكرامة الإلهية. انتهى كل شيء، انتهت المظالم، وعبرت الصراط، ووضعت موازين العدل، وها أنت ذا تقف الآن في المحطة التي بكى لأجلها الصالحون ليل نهار. لحظة الدخول، أنت لا تقف هناك وحيدا أو خائفا، بل وسط وفد ملكي كرمه الله، ناس تسعى أنوارهم بين أيديهم وبأيمانهم، وجوههم بيضاء مسفرة ضاحكة مستبشرة، تتقدم ببطء نحو الأبواب الثمانية العظيمة المفتوحة على مصراعيها، والتي ما بين لفتي الباب الواحد منها كما بين مكة وبصرة، ومع ذلك سيزدحم الناس عليها من شدة الشوق وعظم الجمع. وفجأة تبدأ مراسم التشريفات الملكية الربانية بانتظارك. الاستقبال هنا ليس عشوائيا، بل تتقدم الملائكة وخزنة الجنة، وعلى رأسهم رضوان، يلتفتون إليك بابتسامة تفرغ من قلبك كل رعب عشته في العرصات، وكل خوف تملكك عند تطاير الصحف. يبادرونك بالتحية الملكية الخالدة التي تزلزل الوجدان فرحا: سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. تأمل هذه الكلمات، لن تسمع عتابا على ذنب مضى، ولن تسأل عن هفوة تبت منها، بل يقال لك بكل حنان وإكرام: طابت قلوبكم وطابت أعمالكم وطاب صبركم في الدنيا، فطاب لكم المقر اليوم وللأبد. بمجرد أن تخطو قدمك اليمنى عتبة الباب، ستشعر بنسمة باردة تطهر باطنك وظاهرك، وتتلقاك زوجاتك من الحور العين والولدان المخلدون بالترحاب والشوق، قائلين: نحن الخالدات فلا نموت، ونحن الناعمات فلا نبأس. لحظة واحدة تختصر معنى النجاة، وتعلن بداية الأبدية السعيدة في جوار رب العالمين. الآن انسى تماما تلك الصورة التي كنت تراها في مرآة الدنيا، انسى الشيب الذي خط رأسك والتجاعيد التي رسمها الزمن على وجهك، انسى الضعف والأمراض والآلام الجسدية التي كانت تنخر عظامك، فأنت الآن أمام الإعجاز الإلهي الأكبر، المعجزة البيولوجية والجسد الجديد. بمجرد أن تطأ قدمك أرض الجنة، يتم استبدال هذا الجسد الطيني الفاني بجسد نوراني أبدي صمم بمقاييس كونية خاصة ليتحمل نعيم الخلود. ويبدأ هذا الإعجاز ب3 مفاجآت تذهل العقول. المفاجأة الأولى هي العمر. يتوقف الزمن البيولوجي تماما عندك وعند جميع أهل الجنة. الأجداد، الآباء والأبناء كلهم يعودون ويلتقون في عمر واحد موحد، سن 33. هذا السن تحديدا لأنه ذروة الشباب وقوة الجسد واكتمال النضج والعقل وأوج الجمال البشري. لن تكبر بعدها يوما واحدا، ولن تشيخ أبدا. أنت شاب إلى الأبد بقلب ينبض بالشغف والحياة. المفاجأة الثانية هي الهيئة والجمال. ستبعث على جمال خارق يشبه جمال سيدنا يوسف، بشرة بيضاء صافيه نضرة، وجسم متناسق في غاية الكمال والجاذبية. وجهك يضيء كالقمر ليلة البدر، وجسدك خال تماما من الشعر الزائد المزعج، جرد مرد. وعيناك لن تحتاج إلى كحل أو تجميل، بل هي مكحلة ربانيا واسعة ومحددة بسواد طبيعي يزيدها سحرا وبهاء. المفاجأة الثالثة هي الهيبة والطول. لن تكون بحجمك البشري الصغير هذا، بل ستعود إلى الخلقة الأصلية الأولى، خلقة أبينا آدم. طولك في السماء 60 ذراعا، عملاق مهيب كشجرة نخل شاهقة تناطح السحاب. هذا الحجم الضخم ليس للإخافة، بل لتتناسب هندسيا مع ملكك العظيم وقصورك الشاهقة، ولتشعر أنك ملك حقيقي تمشي في مملكتك بخطوات واثقة وقوية. والأهم من الشكل الخارجي هو النظام الفسيولوجي المذهل لداخل جسدك. هذا الجسد لا يعرف الجوع المؤلم ولا الظمأ، ولا يحتاج لدخول الخلاء أو الحمام أبدا. وكل ما تأكله وتشربه من لذات الجنة لسنوات وسنوات يتم تصريفه بقدرة الله عبر معجزة فسيولوجية غريبة. يتحول الطعام إلى جشاء بسيط يخرج من فمك، وإلى رشح عرق خفيف ولطيف يخرج من مسام جلدك. والمفاجأة أن رائحة هذا العرق وهذا الجشاء ليست كريهة، بل هي أطيب وأزكى من رائحة المسك الخالص. بمجرد أن يخرج هذا العرق يضمر بطنك فورا ويعود خفيفا كأنك لم تأكل شيئا، لتعود لك الشهية بكامل قوتها، وتبدأ جولة جديدة من الاستمتاع بنعيم لا ينتهي. الجنة يا صديقي ليست مجرد أمنية باردة نتمناها قبل النوم،
الجنة هي قرار شجاع وصارم تتخذه أنت الآن في هذه اللحظة، تبنى هنا بصلاتك الخاشعة، بدمعتك في الخفاء، بصدقتك السرية، وبجبرك لخواطر البشر وصبرك على بلائك. تذكر دائما أن الباب الذي تطرقه وتلجأ إليه اليوم في دار الفناء هو الباب ذاته الذي سيفتح لك على مصراعيه في دار البقاء. لقد استعرضنا معا هذه الرحلة المهيبة عبر درجات النعيم، والآن حان دورك لتشاركنا في التعليقات. في أي درجة من هذه الدرجات تطمح وتدعو الله في خلوتك أن يكون مستقرك ومنزلك الأبدي؟ لا تبخل على نفسك بأن تكون هذا الفيديو صدقة جارية لك. اشترك الآن في قناتكم حكاية الآخرة AAI وفجر زر الإعجاب، وشارك المقطع مع كل من تحب لعله يكون سببا في توبة أو إلهام شخص يسعى للأعلى. شكرا لقلوبكم الطيبة ومتابعتكم الغالية، ونراكم في رحلتنا القادمة. إلى اللقاء.